دعت مسيرة نسائية في مدينة مأرب اليمنية المجتمع الدولي وكل دول العالم الحر وجميع المنظمات الدولية والمؤسسات الأممية إلى ممارسة الضغط على كيان الاحتلال الإسرائيلي وبكل الطرق والوسائل لإجباره على وقف حرب الإبادة الجماعية والتطهير العرقي في قطاع غزة وفي محافظة شمال القطاع على وجه الخاص. كما طالبت المسيرة والتي خرجت عصر اليوم طالبت المجتمع الدولي باتخاذ مواقف مجدية تفضي إلى إنهاء حصار غزة وإدخال المساعدات الإنسانية والطبية لكافة مناطق القطاع، مؤكدة استحالة تحقيق السلام الشامل في المنطقة دون حصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وقيام دولته المستقلة. ونددت المشاركات في المسيرة بالانزلاق الأخلاقي لدول العالم التي تراقب بصمت تنفيذ جريمة الإبادة الجماعية ضد الشعب الفلسطيني، مطالبة مجلس الأمن والأمم المتحدة باستخدام صلاحياتهم وإنفاذ قراراتهم المعلنة لإيقاف المجازر الوحشية والإبادة الجماعية النازية التي يرتكبها الاحتلال ضد المدنيين في غزة. لنعلن تضامننا الكامل مع الشعب الفلسطيني بكل ما نملك من يعني أموالنا وأرواحنا ومساندتنا المالية والمعنوية، إضافة إلى إعلاننا أن الشعب الفلسطيني هذا هو الشعب الذي تعرض لحرب الإبادة وللتجويع، ونعلن للعالم بأكمل أن ضرورة تضامن العالم وتضامن دول العالم كحكومات وشعوب مع هذا الشعب المقهور، وندعو المجتمع الدولي إلى الالتفات إلى القضية الفلسطينية والتعامل معها بمصداقية. نجتمع اليوم في هذه المسيرة التضامنية مع أهلنا في غزة لنعبر عن دعمنا ووقوفنا إلى جانبهم في هذه الأوقاف العصيبة. إن قضية غزة ليست قضية إنسانية فحسب، بل هي قضية استنكار لجرائم الحرب التي يتحملها الأبرياء والصغار وكبار السن. نحن اليوم نجتمع اليوم هنا لنرفع أصواتنا ضد الظلم وندعو المجتمع الدولي لتوقف الحروب العدائية. نحن اليوم خرجنا مسيرة نسائية جماهيرية ونصرة لإخواننا في فلسطين وفي غزة خاصة الذين هم تحت الإبادة إبادة موت جماعية، فنحن نقول لهم نحن معكم غلبا وغالبا، وإن خذلكم كل العرب والساسة فنحن كشعوب نحن معكم ولن نحيد عن قضيتكم. نحن بنات مأرب خرجنا في هذه المسيرة التضامنية لنعلن ثباتنا مع إخواننا في فلسطين. فلسطين الحبيبة تتعرض للإبادة والتدمير، وأطفالها يحرمون من التعليم ومن أبسط حقوقهم، فنحن طالبات المدارس خرجنا لننصرهم وندعمهم، وستظل مع فلسطين حتى تنتصر بإذن الله رب العالمين، وإن شاء الله سنكون بأموالنا وأولادنا وأطفالنا فداء لفلسطين.